مثل ما شايفين عنا بسطات عم بينحط عصير fresh عليهم بقلب البلد، عم ينباعوا بشهر رمضان. ليه اخترت تعمل عصير وتبيع بشهر رمضان؟ انا عفوا مش اول سنة ببسط ببيع عصير بشهر رمضان. إيه. انا بس بشهر رمضان بعمل عصير، عصير طبيعي، الناس كلها بتعرفني يعني بشهر رمضان. ابا عن جد معروفين ابا عن جد، بس لشهر رمضان العصير. ليه مختار انه بس بشهر رمضان تعمل هيدا العصير؟ ورثه، هالي ورثان عن جدي وبيي الله يرحمه. يعني من الاساس تعملوا عصير؟ نعمل عصير، بس كانوا يعملوا عصير بشهر رمضان وبغير شهر رمضان. انا مواليد ال 75، بروح على بيي كان يبيع عصير تقريبا، هو من ال 50 حسب ما بيحكوا لي انه جدي وبيي كانوا يعملوا عصير سنة ال 50. بقيت ماشي هيدي المسافة؟ بقيت ماشي الحمد لله، بس نحن حبينا بس نخلي اسمنا بالسوق بشهر رمضان، وبتعرفي شهر الرحمة يعني، وعصيرنا عصير طبيعي. من اي ساعة لأي ساعة؟ انا تقريبا ببلش هون الساعة 2، بوقف انا هون، اكيد خيي بيكون عم يحضر بالبيت الصبح وبالليل بيكون عم يحضر، انه في فريز وليمونادا وجلاب. الحمد لله.